مؤامرة دنيئة حضروها لبلادنا باش يقضيو عليها نهائيا، لأن بلاد معقدتهم، معقدتهم بأبنائها، معقدتهم بماضيها، معقدتهم بجهادها، معقدتهم بقوتها. ما عندهمش حل من غير يتآمروا على هذه البلاد باش يفجروها من الداخل، مثل ما هما يتآمروا منذ سنوات وسنوات وسنوات وسنوات. مع الأسف كانت في عصابة دخلت معهم في اللعب، سرقوا ثروات تاع هذه البلاد، تاع الشعب، بغاو يجوعوا الشعب. مسؤول في هذه البلاد يقول جوع كلبك باش يتبعك. بلاد خيرات، بلاد البترول، بلاد الغاز، بلاد الشبيب.